احلى متابعين، شلونكم؟ اليوم جيت وياكم بهاي الصينية اللي تجنن. طبعا سويت مي لحم احمر مثل المطاعم، وهاي طريقتي ثابتة اني ما اغيرها. قدر استيل راح اضيف عليه هاي المكونات: البصل، ورق غار، نمي بصرة، عودتين اثنين قرنفل، وفلفل اسود حب. هنا ضفت كيلو وربع لحم غنم يكون دهين. ابقى احمس بيه مثل ما تشوفون، اهم شي الحمس. ورا ما احمس هاي المكونات زين، راح اضيف خاشوقتين كبار معجون، وهم احمس لان حتى تروح الزنوخية مال المعجون. طبعا اضيف هنا، ضفت مي حار يغطي اللحم، وضفت هنا حمص معلبات وفلفل اخضر وطماطة للنكهة، واخليه 15 دقيقة على النار، وورا اخليه على نار هادئة او وسط مدة ساعة ونص. الباذنجان اني دائما اخليه بالتشريب، كلش طيب ويعطي نكهة وطعم فدشي للتشريب. هنا بعد ما نظفت الخضرة كل زين، الخضرة الغاية منها خليتها بالفيديو حتى اراويكم، من تنقعون الخضرة خلوه ملح وخلوها 10 دقائق تتنقع، وراها غسلوها. هنا الطرشي طبعا مو انا مسويته، جاهز. بعد ساعة ونص التشريب كمل مثل ما تشوفون، نفس تشريب المطاعم، نكهة وطعم يجنن، وبالإضافة لأنه اللحم ذايب. وعلينا وعليكم ألف عافية.